مرتب مرتب. علي شاهين، وين تاخذني؟ استاذ، زعل وافكار تخنق وانقسامات. زين. واسولف ويا روحي وما ادري شقصد، وبالمرايه التقي بذباحي كل يوم ولا مرة اخذت من سيفه موعد. الله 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 الله، جميل. زعل وافكار تخنق وانقسامات، وسولف ويا روحي وما ادري شقصد، وبالمرايه التقي بذباحي كل يوم ولا مرة اخذت من سيفه موعد. القفص من الغصن ما احس بعصيت، والمسجون بي بس اللي يغرد. احترمت السجن اكثر من البيوت، لان بالغرفة راحت بالي تشرد. انا الصدمة اللي وراها تودع لي يموت، واخر فرصة ينطيها لي يهدد على رقبة شاردش خلاني زنجيل. الله الله، على رقبة شاردش خلاني زنجيل. بعد من الصعوبة وياها اركض، نعسان والم فراشي واختاض، وارسم ناس تبكي ويمها مدد. الخيل تدمع من الفارس يموت، ومن الدق رجلها تريده يقعد. الله الله، الخيل تدمع نعسان والم فراشي واختاض، وارسم ناس تبكي ويمها مدد. الخيل تدمع من الفارس يموت، ومن الدق رجلها تريده يقعد. بربح الفاتحة وتبدا الخسارات. الله الله، وتعلمت كل ما اضحك افقد. رايد انشمر بالمرقد فلوس، ولا صيرا منارة بقفا المسجد. الله الله، رايد انشمر بالمرقد فلوس، ولا صيرا منارة بقفا المسجد. امترب هاي جيت من المراجيح، ومن ناخر حبيبه تريد تبعد. يا سلام. الله الله الله، امترب هاي جيت من المراجيح، بعدنا صغير، ومن ناخر حبيبه تريد تبعد. اختلفنا الزعل يبدو بقطعه الزاد، لو تمسح كحلها وما تعيد. الله، طلقة من العرس رادتني انقاد، وقت النجم فوق الرتبة تسجد. وهنا بعد ما تنحمل قاع، لأن بالجبهة راح الجندي يحقد. الله، لأن بالجبهة راح الجندي يحقد. سلامتك استاذ. احسنت، الله يسلمك. جميل جدا، الله يسلمك استاذ. جميل. برقبة شاردش خلاها زنجيل، بعد من الصعوبة وياها اركض. اي ما يركض والله. شوية أذكر قبل القصيدة فد موقف صار خلانا نكتبها. صديقي اللي بالابتدائية وبالمتوسطة احنا سوا. زين. ظروف الحياة، اللي كمل دراسته، اللي ترك، اللي توجه لعمل معين. نعم. فيعني تفارقنا. أستاذ ورا فترة تفاجأت لقيت صورته شهيد. الله. اي والله. الله. الله. يعني حسيته جزء من عندي، جزء من ذكرياتي. زين. فقلت له وانا بطريقي الك، وتذكرت مرحلة من عمرك وحلمي، من كنا بالمدرسة وانكسر بيد القلم، انطيتني مصرفك لا يحترق دمي. الله الله، جميل. وانا بطريقي الك وتذكرت مرحلة من عمرك وحلمي، ننكسر بيد القلم وانطيتني مصرفك لا يحترق دمي، وقلت لك ايش نكبر سوا، ايش نكبر سوا؟ قلت لي شهيد بحرب بس لا تقل امي. الله. قلت لك ايش نكبر سوا؟ قلت لي شهيد بحرب بس لا تقل امي. عفنا الجقاره سوا، خايف علي كنت لا انحسب مدمن، وشلون صدفة وقدر اهلك بوقت النعي قالوا لي حزن الوطن هم علمه يدخل. الله. خجلان ما مرتبك، هذا الفرق بالزلم ما فكرت تبرد، وهذا اللي يميز السهم عن خشبة المرود. ما جار منهن كحل، قالن بنات الفرع ما ندري عدنا ولد بس لما نستشهد. الله الله. قالن بنات الفرع ما ندري عدنا ولد بس لما نستشهد. بس لما نستشهد. يا أحلى من العرس، المفروض قبل الدفن لازم نلبسك تاج، ونوقف بصف صورتك ونقول لك ايش محتاج. الله. الخاطبها ما صدقت، شاورت امها وبكت، قالت الحد ما يجي ما امسح المكياج. الله. لا تقل سيف وكتل، فقد المشاعر حاد، من تفقد الذاكرة وتقوم من الزاد. الله. هذا انتصار الوجع، مو فاتحة وتنتهي. طير على قبه انصاد. الله الله. طير على قبه انصاد. الله الله. الله يرحمه ويرحم كل شهدائنا ان شاء الله. سمعنا. ماخذ موقف مرور على الجمار. بي ما اقتنع شيب الذبح طالع، وطب حاجوز بين الخشب والمنشار. حلو حلو. وبين صياح المعزيات ما فازع. ماخذ موقف مرور على الجمار. بي ما اقتنع شيب الذبح طالع. زين. وطب حاجوز بين الخشب والمنشار، وبين صياح المعزيات ما فازع. وي كل الجنايز عند لفتنقاط. ونفس احساس اهلهن فاقد وضايع. الله الله. وي كل الجنايز عند لفتنقاط، ونفس احساس اهلهن فاقد وضايع. اللي يجيني وما تبين بيده لمع الثار، لو كتال ما وقفنا بالشارع. الله. علي ما اللي يجيني وما تبين بيده لمع الثار، لو كتالي ما وقفنا بالشارع. علي ما تنحسب فتحة لبر شباك. الله. النفس من رية المهضوم متراجع. جميل. إذا جارك الأول ساتر مخليك، بعد شتفيد فزعة جارك السابع. الله. أوجه إذا الله. جارك الأول ساتر مخليك، بعد شتفيد فزعة جارك السابع. أوجه اتهام الركضة الصياد، مني يفزز الطير اللي بعده ما شابع. الله. وكرهت العالم العبال هلا انسان، من مات الرزق تزعل على الجامع. جميل. الدم بهدومهم بس ما له شغل السيف، هاي اثار مني الحكي ما طالع. الله الله. الدم بهدومهم بس ما له شغل السيف، هاي اثار مني الحكي ما طالع. النقاش اللي يخلص بلا زعل بس بالسوق. الله. النقاش اللي يخلص بلا زعل بس بالسوق. بس بالسوق، من يتناقش الشراي والبايع. حبيت السفينة تمشي عكس الريح، لأن كانت مفكرة تغير الواقع. وتمنيت قد ما يصفن على البوب، الميت بالسجن يندفن بالشارع. هيك اتخيل، هيك اتخيل وتمنيت. حبيت السفينة تمشي عكس الريح، لأن كانت مفكرة تغير الواقع. وتمنيت قد ما يصفن على البوب، الميت بالسجن يندفن بالشارع. هيك اتخيل مني يطب هدوء الليل، بنية مشيبة وعلى رموشها تباوع. الله. وتفل الظفيرة قبال المرايات، تتفاجأ بديها شقد شعر واقع. البريء اللي بالمشانق شلته من رجلي. الله. البريء اللي بالمشانق شلته من رجلي، الما لحق يبوس اطفاله ويوادع. الله. وبحرق الخشب ما هدد النجار، حتى طلع بوجهه من الحرق ناقع. الله. سلامتك استاذ. الله. الله يسلمك استاذ. اصفق لك. الله يسلمك استاذ. جميل. الله يسلمك، شكرا. البريء اللي بالمشانق شلته من رجلي، الما لحق يبوس اطفاله ويوادع. الله الله الله. هذا الرسم بشعر بصراحه انا تخيلت الموقف الان، تخيلت انه علي واحد بريء جاي يشنقوه هو شاله من رجلي. الله يسلمك. الله صحيح. بالله شهاده هاي والله. هذا الرسم الجميل، هذا اللي نوصي به احنا دائما. مع خالص محبة الكحلك الكذاب. زين. ومع كل احترام لوجهك العابر، شي يقلل فراقك من حنين الناس، ضريح وين ما دير الوجه زاير. الله الله. اغلى من الذهب نومة الما خسران. ايه. الما ينتظر واحد قبل ما يسافر. تمام. وهاي المرة اريد احسم قرار وياك عند جنازة ما تتأجل الباكر. الله. الثقة من تنفقد، الثقة من تنفقد حتى الحمام يخاف. وحميتك قبل لا تبدي الثقة تهاجر. الثقة من تنفقد حتى الحمام يخاف. وحميتك قبل لا تبدي الثقة تهاجر. وحق شيلة تتشادر من تخف الناس. مطلعك من حرب بيها الجثث ساتر. الله. أنا الحل الوحيد الشردة المسجون، لازم أجب باله وما يظل حاير. وانت ايام عوزه وطردته من البيت، يكره روحه من يتذكرك التاجر. العلاقه اللي ما تطول مو سبب هالناس. من تكتشف روحك تكسر الخاطر، من الطب للمراقد حتى تبكي هواي، وما تشبع بكي وتكمله بالشادر. ما اتهددان بوجع كلنا نموت، ما تجفل القاع بدوسة الحافر. الهدوء اللي بالقصايد لا تحس باخلاق، هذا صياح كاتل نومة الشاعر. تناقش فاقدة تقل هاللطم شي يفيد، وجاي تفك حزنها بليلة العاشر. ما اتفاجأ من تقل ما غلطان، حكيك هذا بالمحكمة شقد صاير. السرب شي اكثر، اللي يرجف يوقع طير، وحتى اقدر اعيش الوحدة ظل طاير. الله. حتى اقدر اعيش الوحدة ظل طاير. الله. سلامتك استاذ. جميل. الله يسلمك استاذ. احنا عليون يونس. الحياة وياك أصعب من شعور اللي يضحك بوحده. ويتذكر شقد فاقد. غيرت اهتماماتي، سألت الناس ياهل بالعرس حلمان، وانا بفاتحة قاعد. ما متندم وحاسب شقد خسران، متندم على الواهس. أعوف أهل مصيبتهم، وأريد أتذكر بآخر لقاء وياك من بكيتني شلابس، ورجعت وياك للمرجوحة والفوضى. ورايل كان بي يقنع أبو المقتول، هسه على الأطفال تبكي ما فرضه. نظرتك قاصرة على الغيم، وأنا عند المطر يشبه صدى الآذان، لأن من تمطر التمثال يتوضى. يا المخليني واحد إيده ما تفقده، ومستعجل مثل اللي يشيل من تهديد، ينسى شقد غراضه ويلتهب ولده. ومن قتلك ذهب، من قتلك ذهب ما ردت سلعة تصير. ترى ضمت الذهب تقلق المحتاجين، كم محبس خطوبا باع، ولا تبوس الجفوف التنمد على الثوب. هناك تقصد الذلة اللي وراها وداع. بس شوف اختلاف الهيبة بالموضوع، المن غربة ورجع تفكيره هيك يصير، قبل ما يشبق أطفاله يبوس القاع. وكلش موقفك مشبوه، حتى بسجن ما مقيول، ولو صاير حلم أتمنى ما فسره. تجي بصف جثة الغرقان وتحذره، ولا تتوقع يرغبني الاستقرار. أحب حرية الشارد من الإعدام، واكره كل وطن ما يفقد الأسرة. الله. واكره كل وطن ما يفقد الأسرة. الله يا الله. يونس.